السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، واسعد الله يومكم بكل خير. متابعينا مشاهدينا الكرام، إليكم هذه النشرة الجوية لأحوال الطقس على المناطق الجزائرية ليوم الاثنين الفاتح من شهر جويلية، يعني 1 جويلية بحول الله تعالى. هذه النشرة متابعينا الكرام سنقسمها على اثنين بحول الله تعالى: الفترة الصباحية والفترة المسائية. الجزء الأول الفترة الصباحية بحول الله تعالى، كما نشاهد معكم في الصورة: أجواء صافية مشمسة على المناطق الشرقية الوسطى وبعض المناطق الغربية الساحلية. بعض السحب من النوع العالي على الولايات الغربية لكن دون فعالية. أمطار، سنسجل بعض الزخات المطرية على غرار ولاية الأغواط وولاية البيض إلى غاية منطقة آفلو. باقي المناطق الصحراوية أجواء مشمسة صافية. المناطق الجنوبية الشرقية، أقصى الجنوب والمناطق الجنوبية الغربية، أين سنسجل أيضا بعض السحب من النوع العالي لكن دون فعالية على ولايات تندوف وولاية أبشار. ننتقل إلى الفترة المسائية التي ستتغير فيها الأحوال متابعينا الكرام إلى غاية الليل. ستبقى الأجواء الشرقية الوسطى صافية ومشمسة بالإضافة إلى المناطق الغربية. ننتقل إلى المناطق الجنوبية الغربية، أين سنشهد بعض الأمطار الغزيرة أحيانا. ستكون على وقع الرعود على ولايات النعامة، بالإضافة إلى المشرية إلى غاية الأغواط البيض، منطقة آفلو، جنوب ولاية الجلفة، بالإضافة إلى ولاية غرداية، حاسي الفحل، بالإضافة إلى المنيعة، بالإضافة إلى شمال ولاية أدرار. كل هذه المناطق معنية بالأمطار بحول الله تعالى. أيضا ولايات شندوف وبعض المناطق من ولاية ورقلة إن شاء الله. أقصى الجنوب سنسجل أجواء صافية ومشمسة من حين إلى آخر ناحية تمراست وولاية إليزي. درجات الحرارة ليوم الغد متابعينا الكرام ستكون مرتفعة نسبيا على ولايات بشار، ولاية أدرار وتندوف، قد تقارب 45 درجة. أما المناطق أقصى الجنوب ناحية إليزي والهوغار والتصيلي، أجواء تقريبا معتدلة بحول الله تعالى، وسنسجل ما بين 30 إلى 33 درجة. المناطق الشرقية والوسطى سنسجل ما بين 26 إلى 33 درجة على المناطق الشرقية، 26 درجة على المناطق الوسطى. أما المناطق الغربية فأجواء معتدلة إلى تقريبا منعشة، وسنسجل ما بين 25 إلى 27 درجة. شمال الصحراء والواحات ستكون ما بين 33 إلى 40 درجة على ولايات ورقلة ووادي سوب، بالإضافة إلى ولاية بسكرة. أيضا الجلفة سنسجل 33 درجة. الرياح يوم الغد ستكون في الموعد أقصى الجنوب ناحية إليزي، ولاية تمراست، جنوب ولاية أدرار وجنوب ولاية ورقلة، ما يؤدي إلى تطاير لبعض الرمال وزوابع رملية إن شاء الله. أيضا أحوال البحر يوم الغد سيكون هادئ وجميل على كل الشريط الساحلي للمناطق الشرقية الوسطى والغربية. سنوافيكم بجديد أحوال الطقس، فقط تابعونا وكونوا معنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.